السلام عليكم الشرفة. انا كيجيني ان الانسان الحقاني الا خرج وشارك مع الناس على انه كاين شي مجهودات خصها دار، ممكن كاين شي امور ناقصه، خصنا الامور ملي تصلح يخرج يشاركها. وحتى شي واحد ما اتصل بيا قال لي خرج قول بانه ها شنو دار وكذا وكذا. انا اللي كيعرفني شحال هادي عارف كيفاش كنخدم، وانا ما كنخدمش بهذه الطريقة، كنحاول نكون حقاني. الله يعطينا الاخلاص في هذه القضية. نشارك مع الناس ديال اكادير على ان في الحسن الثاني مثلا كاين السكانير الثاني ديال 64 barrettes تحط وتيتصايب، التحاليل كاملين ديال ال laboratoire رجعوا disponibles. وهادشي كيفرح انه la pharmacie عمرات، يعني الادوية اللي كانوا كيتخذوا برا le lot ديال البواطات ديال الفتيح راهم جايين في الطريق باش يخدموا الجراحة هنايا. فهمتي؟ هادشي كامل كيفرح، هادشي كامل كيفرح. وان ال CHU ان شاء الله الرحمن ما بقى له والو يتحل. فالفيلم هي انه كاملين مطايفين على المغرب صافي. داك النظرة الحزبية للامور انا ما كنتعجبنيش صراحة. كاملين المغرب، حزب المغرب من الاخر. تبارك الله عليكم، حفظكم الله، الله ينصركم.